السلام عليكم. اليوم راح اسوي وصفة جديدة، طريقة عمل بط مصري. هذا هو البط المصري بالخضار، طريقة سهلة وبسيطة. طبعا مثل ما شفتوا قطعت البط وغسلته. هسه راح اسويه بطريقة ما يبقى بيه زفر نهائيا. طبعا هسه اضيف بصل مقطع وثوم. راح اضيف 7 بهارات. مسيت لحم البط ويا البصل وبهارات 7 اشكال بشكل جيد. هسه راح اضيف مي. طبعا راح اضيف دارسين وورق الغار. عندي الملح، اضيف رشة ملح. طبعا هسه راح اضيف البوتيتا بعد ما استوى عندي لحم البط. باقي له شغلة ربع ساعة تقريبا، راح اضيف له البوتيتا وراح اضيف الجزر. راح احشي الفلفل البارد والطماطة، ومثل ما تشوفون ثرمت الكرفس. راح اضيف له التمن، وعندي رشة ملح. راح اضيف كمية من عصير الليمون. راح اضيف ليمون مقطع. فلفل احمر، كركم، استوى عندي لحم الباط. شلون لحم باط؟ والله بنكهة يفوق الخيال، يخبل.
طبعا حتى البوتيتا بها طعم خرافي، كلش طيبة.